ومعانا الكابتن ابن مطروح وصاحب الميدالية الفضية الكابتن تامر عبد الرب. الحاصل على بطولة العالم باليابان لعام 2008 في وزن 70 كيلو وصاحب الفضل الأكبر في حصول المنتخب المصري على برونزية لبطولة العالم بزامبيا 2010. مفيش في الدنيا أغلى من وطن ده الكل عندي أول ما يقولوا مصر أنا نفسي أبكي لوحدي أتحدى أنا أي حد يحبنا في الكون ده قدي هنحب مين غيرها مصر اللي عايشين من كرها ولا حد غيرنا افتكرها شايلة في همومنا على كرها بلدي بصحيح كتر خيرها